بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رب يا غني يا مغني، يا الله يا قدوس يا مؤمن يا عزيز، يا الله يا متكبر يا خالق يا مصور، يا الله يا وهاب يا فتاح يا قريب، يا الله يا حميد يا شهيد يا شكور، يا الله يا وارث يا جليل يا بصير، يا الله يا معبود يا غفار يا قهار، يا الله يا جمال يا رازق يا سميع، يا الله يا راضي يا غني يا مغني، يا الله يا كافي يا شافي يا قيوم، يا الله يا صمد يا صمد يا معطي، يا الله يا مجيب يا عادل يا حق، يا الله يا رب يا مقيت يا صبور، يا الله يا صابر يا سبحان يا حاضر، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم، لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني، لا إله إلا الله سبحان العليم العلام، لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي، لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي، لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار، لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم، لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان، لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا غني يا مغني، اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا الله يا رحمن يا حليم يا كريم هو الحي القيوم. يا حكيم يا قديم هو الحي القيوم. يا مقيل يا منيل هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا عالم يا حاكم هو الحي القيوم. يا حنان يا منان هو الحي القيوم. يا هادي يا بادي هو الحي القيوم. يا الله يا رحمن يا جليل يا جميل هو الحي القيوم. يا ظاهر يا باطن هو الحي القيوم. يا قاضي يا عادل هو الحي القيوم. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. يا مفتح الأبواب يا قائم يا دائم يا مسبب الأسباب يا باذخ يا فتاح يا مسبب الأسباب يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا سلام يا مؤمن يا مسبب الأسباب يا باعث يا وارث يا مسبب الأسباب يا طالب يا غالب يا مسبب الأسباب
يا مفتح الأبواب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا مسبب الأسباب، يا مهلك يا منتقم يا مسبب الأسباب، يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. أنت الله العظيم الكافي، أنت الله العظيم الكافي. يا حليم يا كريم أنت الله العظيم الكافي. يا حكيم يا قديم أنت الله العظيم الكافي. يا ظاهر يا باطن أنت الله العظيم الكافي. أنت الله العظيم الكافي. أنت الله العظيم الكافي.
يا طاهر يا مطهر أنت الله العظيم الكافي. يا منيع يا سميع أنت الله العظيم الكافي. يا معيد يا مبيد أنت الله العظيم الكافي. أنت الله العظيم الكافي. أنت الله العظيم الكافي. يا بعيد يا قريب أنت الله العظيم الكافي. يا حنان يا منان أنت الله العظيم الكافي. يا كبير يا متكبر أنت الله العظيم الكافي. أنت الله العظيم الكافي. أنت الله العظيم الكافي. يا هادي يا بادي أنت الله العظيم الكافي. يا قادر يا مقتدر أنت الله العظيم الكافي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجهك الكريم اقض عني ديني. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إني أستودعك نفسي وأهلي ومالي وديني ودنياي وآخرتي وأمانتي وخواتيم عملي. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا.